اثبت كده، اثبت كده، اثبت طلع اللي معاك ومش عايز كلام كتير. انت ايه ده انت بتدور على ايه؟ بصراحه بدور على سلسله عينه للمواقف اللي زي دي. مش هتلاقيها. ليه انت عارف مكانها؟ اصل اللي زلنا لما بيحتاج حاجه بتاعه وما بيلاقاش في وقتها. تعرف انا لو سبتك ومشيت عليا النعمه تلاقيها. طب ممكن تمشي كده، ممكن الاقيها في ثواني؟ اهو يا عم. شفت المجنونه كده طلعت على ايه ده؟ لو سمحت يا حضرة بص انا فعلا والله لقيتها. والله انت مشيت بالليل انا لقيتها على طول والله. عرفت ان انا ما بجيبش عليك؟ دي فعلا صح. نشوف بقى شغلنا ولا النت ونعجن؟ وانت عايز ايه بقى دلوقتي؟ ايوه انا دي ايه ده؟ بتدور على المطوه صح؟ بتدور على المطوه صح؟ اه. مش هتلاقيها، اصل السب طبعا لما بيحتاج حاجه بلاش في ساعتها. بس عارف انا لو سبتك ومشيت هتلاقيها في ثواني. طب بص كده اهو، والله بص كده اهو. ايه؟ والله كلامه صح فعلا.